كنتي واحد الدري عندك واحد l'âge ما بين 18 و 25 عام، وبغيت نسولك واحد السؤال: شنو هي هادي؟ هادي شنو هي؟ هادي بريكه. وشنو هي هادي؟ هادي تصويرتي شي عام دابا، هادي ال version القديمة ديالي. شنو الفرق ما بين هاد التصويره ودابا؟ شوف دابا وجهي كيف داير، ما فيه والو، نقي. شنو الفرق بين هاد التصويره ودابا؟ هو ان هاد الشخص هذا ما كانش كيعرف شنو كياكل، كان اي حاجة كيدخلها مع فمو. وكنت كندخل واحد ال substance الدراري اللي هي vraiment كانت كتمرضني، اللي هي السكر. السكر كان vraiment كيدير لي واحد l'acné مجهده، parce que كنت بغيت نزيد البو في واحد الوقيته من حياتي، و vraiment وبقى كيتزاد واحد اللحظة حتى ولا كيبان وشي بحال الا راه شي واحد حارقني، mais en fait راني انا ما كنت محروق ما والو، كنت غير. وحاجه اخرى، ما كنتش كنشرب الماء بزاف، وما كنتش راد البال هاد القضيه، وكنت كناكل ال fast food. هاد ثلاثة د الحوايج هما اللي كطراو داروا واحد ال combinaison وخلاو وجهي ولا كيبان دائما بحال الا محروق. كنت حاولت ندير n'importe quelle chose، مشيت عند dermatologue، درت الثلج، درت les pommades، حتى شي حاجة ما بغاتش تحيد. ولكن دابا 6 شهور دابا قررت ندير غير ثلاثة د الحوايج: قطعت السكر، وليت كنشرب الماء بزاف، وقطعت ال fast food. شوف وجهي كي كيبان، كيبري نقي. لذلك الدراري، في هذا الفيديو بغيت نوصل لكم واحد ال message: وجهك هو واحد المرآة ديال شنو كتاكل. الا كنتي كتاكل بحال الزبل، كون على يقين ان وجهك غادي يبان بحال الزبل. هذا ما كان، حيد راك مقيد.